راكم دخلنا اليوم للسوق؟ Atos 2007. 2000؟ 7. واش فيها سبيغ؟ واش فيها سبيغ؟ فيها اللي محطوط. GLS؟ GLS. براد وكامل؟ براد كلشي. وال peinture قلت فيها لا؟ ال peinture فيها الليل محطوط، ها وين يديها للطولي على روحه. شحال ماشية؟ ماشية 100 جبتها انايا ماشية 171، هي ماشية دروك 137، 237. عندها بزاف راهي عندك؟ 4 سنين. اللهم بارك، ما شاء الله. zéro و zéro مصروف، ها. تعرف شي zéro مصروف من Atos، اللي بيكسب l'auto يكسب zéro zéro ما. normalement اللي فيها 1.1. لا، 1.2. شحال هاني مساومين خويا؟ معطيني 15 هنا. 115؟ 115. السوق تاعها الاول ده؟ الاول ما ندخلهاش انا كاع وما نزيدش ندخلها. اليوم اول مرة. وما نزيدش ندخلها باذن الله. وراك بعيد شوية السومه. هاني نشوف الحياة مخلطه، ما فهمت والو. انت اسمع، انا جيت نشوف السوق، كاين اللي عاطينهم 103 وكاين اللي معطينهم 150. Atos اختها هنا في السوق كاين اللي معطي هي 150. ها هاي 155 من وعندهم معطينهم 103 من، دوك انت ما تفهم والو. انا معطينك 115. 115، انا راني في الوسط. وانت وين راك رايح تبيع ان شاء الله؟ آه انا ما والله. نقدرش ندخل. هذاك قارع المشتري هو اللي يمد. مازال بعيد شويه، قريب؟ ماشي بزاف بصح مازال شوية. ماكش خايف من علامة تشيري هذه اللي خرجت انه تقدر تهبط السوق وما تقدرش يعطوك فيها 115؟ ما تهبطليش l'auto قل من 200، من 200 تهبط l'auto اللي فوق ال 200، اللي قل من 200 ما تهبطهاش شيري. donc l'auto اللي تكون دير قل من 200 ما تهبطهاش. donc المعظم المواطن تاعنا هنايا عندنا 70% من المواطن يكسب ما بين 70 مليون و 150 مليون هكا في السوق هذا. هادو لما يدوروا كاع يدوروا على 170، من 70 مليون حتى ل 150 مليون، والدولة راهي تجيب لنا تاع 200 مليون، تاع 200 مليون راح تدخل للسوق ب 260 مليون. هذه باينه، هذه 100% تدخل 240 ولا 260. فيها شحال دخلت؟ قالوا 260 ولا 300، زادت 40 مليون، 40 مليون زادت في l'auto باش تخرج من ال port للسوق 40 مليون، ويقول لك ما عنديش فيها. فهمتها كيف دروك ولا ما فهمتهاش؟ سما دير حسابك باللي هذا الوطن واحد ما يطيحش ويدخل لك شحال؟ 4000، 4000 تبيعها في البليده. اليوم كي دخلت ال Atos حبيت تبيعها، راك حابة تبدل ولا نيتك باه تشري شيري؟ ولا؟ انا هنا نقولها لك، انني مدبر وحده. شيري؟ لا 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 لا، انني مدبر سينيك. اه، تسمى رحت للرونو. اه، مدبر سينيك عليها كبيرة شوية، هذا ما قال وما والله. شي نيتك انك ممكن السوق يطيح ممكن؟ والله ما عندي نيه في السوق والو، غنقول لك. لما بين السوق يطيح كاع للناس وكاع قلالين. دوك اسمع لي، كي يطيح السوق يطيح كاع للناس، وكي يطلع السوق يطلع كاع للناس، خاطر دوك هذاك يطيح له السوق منا ب 20 مليون، راح تجيب فاني l'auto العشية الاخرى فاني طاحت ب 20 مليون، يشري الاخرى فاني ب 20 كيما هي، صافي يبقى في نفس ال prix. نقول شكون اللي ينظر؟ ينظر اللي شرا جديد، اللي شرا جديد كي يطيح السوق يطيح له ديك 20 مليون 30 مليون، وهذه يطيح ب 20. وين اللي يطيح بزاف؟ الليون، ايبيزا، المرسيدس، هادو يطيحوا بال ايه، هادو يطيحوا ب 200 مليون 80. من البارح واحد مولا ليون قال لي كنت نساوم من الباع عند السمانه اللي فاتت ب 320، دروك راني نساوم 260، صافي نقصت له 60 مليون شحال. فهمت وين راهي؟ ومازال ما بانتش، زيد قادر تزيد تنقص حتى ل 100. بصح كيما هنايا اخر كلمة اخي كريم، ال Atos تاعك راه معطين لك 115. 115. ومازال ما تبيع. مازال ما تبيعش، ومازال يزيد يطلع السوق، مازال السوق يزيد يطلع. اخويا احنا السوق مازال نعاودوا نجوا ليه ونشوفوا ان شاء الله. الدولة لازم لك تجيب لك l'auto اللي دير 100، اللي دير 120 باش تطيح السوق تاع هذه. صح. انت تروح تجيب لي l'auto دير 200 ولا 300 وتقول لي طيح السوق تاع هذه. واري تاع 100. تجي كروسه تاع 100، كاين 120 مليون، جات 120 مليون. هذيك اللي عندها باب واحد. لا لا، سيارة المهم 120 مليون. ها هاي سيارة. مرتك ولادك. وين السيارة الحمراء هذوك اللي خرجوا الشيري؟ الشيري ديك الشيري deux portes اللي جابوها جديدة دير لها 120 مليون، دير لها 120 مليون في التصديق. انت 120 مليون هذيك تاع deux portes، حنا رانا عارقين في تاع quatre portes وانت تعاود deux portes. لا مليحة مليحة، قليل قليل ماني يركب. هو انت دروك هذه كانت دير 80 مليون حتى روح شري moto خير. دير 200 مليون. هضر معاك كيفاش؟ كانت دير 80 مليون، خرجت في 2000 خرجت ب 75 مليون، خرجت ب 75 مليون، هذاك دير 200 وما بغاش يبيع. ما بغاش يبيع بصح ما صافش البديل تاعها. هي بصح البديل دخل، كاين البديل دروك. هذاك البديل. هي. روح انت كسبو. انا نكسبو. نكسبو. هاك تحت ربك. والله لا كسبتو. انا شوف انا لا نعطيك معلومة. اسطنبول الجزائرية. اول واحدة خاص سبحان الله مازالت عندي. اسطنبول شريتها 200 مليون. اسمع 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 خليني. السوق تاعها مشى، ولاو يكسبوا، ولاو غير النهار تخرج فايت 1000 l'auto. هذا راه جايب لك 4000 ويريح لك من جونفي بيزيدك. تحصيل الحملة تاع تصدي، هاي الحملة تاع تصدي، ها حمله اول واحد دخل اسطنبول في سبحانه هو اول واحد. في العام 6. مازالت عندك Symbol؟ مازالت عندي. واش من عام؟ 2018. ال Symbol خدمت بالجزائر. ما تقوليش جبتها نبيعها اليوم. لا، ما جبتهاش نبيعها، ما دخلتها هي برا. برا. هي برا والله. كون يساوموك لا، تبيعها. ما نبيعهاش، ما زاد ما نبيعهاش. خويا الله يكسبك ان شاء الله، وخويا انت ثاني الله ربي يعاونك ان شاء الله. وبارك وبارك الله هو فيك. مجرد راي. ايه معليش عمي الحاج، رانا مع الحاج انايا، انتم البركة فيكم. الله يسلمك. السلام عليكم عمي الحاج. ورحمة الله. عمي الحاج، راك اليوم في سوق بوقادير للسيارات، واش يبان لك السوق؟ السوق راه انا اليوم جاني راه غالي. مازال غالي؟ مازال راه غالي، هو ال Symbol راه يدير 60 70 160 170. Symbol كانت دير 200 عمي الحاج. ايوا لا واه بصح ما هيش مليحه، راه متوشيه فيها la touche. واش تبان لك انت يا عمي الحاج بعد ما علنوا على علامات شيري هذه اللي راح تخرج، وبعض العلامات فاني قريب يعلنوا عليها مثل اوبل، جيلي؟ حنا كون يجيبوا لنا جديد نشوفوه كي داير ونكسبوه، بصح مازال ما شريناه، مازال ما شافوه، غير يهضروا، راهم يهضروا. لا السوق اللي فات. واه السوق اللي فات واه. والسومه شفت؟ إيه شوية ماشي بزاف، لا ماشي بزاف السومه. قدم هنا اخي كريم، رانا مع اخ واحد اخر يزيد يعطينا الراي تاعو، لازم نشوفوا المواطنين. غير تاع خوف برك. السوق واش به؟ السوق غير قال ومادام ما بانتش الماركة اللي دخلت ودخلت للسوق وانتشرت، ما السوق يقعد هو هو انا. على ما على بالك يا اخي علنوا على سيارة شيري وراح تدخل جيلي وفيها حتى الاوبل. احنا سمعنا، بصح ما مادام ما دارتش في السوق حتى واحد ما يعرف حاجه. كي تدور تدخل تدور في السوق نجموا نعطوا نجموا السيارات اللي راهي في المبلغ اللي راهي تدور فيها دروك ربما تختفي، ها ربما تختفي هذه الاسعار.